اخباركم؟ يا رب تكونون بخير. طبعا اليوم عندنا شرح جديد على برنامج معروف تقريبا، هو اللي نترو لايك. هذا فقط خاص باللايكات انستغرام. طبعا الكل اغلب اللي يعرفوني بالقناة على التليجرام راسلوني، قالوا اريد برنامج يجمع هواي وسريع باللايكات الانستغرام. قلت لهم ان شاء الله فترة واسوي لكم، بين ما حدثوا اخر تحديث ضافوا لي ميزات حلوة. هسه راح نفتح التطبيق، هاي واجهة التطبيق طبعا اخر الاصدار. هنا شلون طريقة اضافة الحساب، هنا اللغات حسب اللغة اللي تريدها انت، انا مختار العربية. هنا اضيف الحساب، تعطيه طريقة خاصة او طريقة ثانية انت يعجبك. هنا تخلي الحساب وتخلي اليوزر او كلمة سر. هسه اضيف الحساب واجيكم. هسه مثل ما تشوفون ضفنا الحساب، ننتظره يفتح. بس حبايبي لا حد يسجل بحسابه الاساسي نهائيا، يسجل بحسابه حساب وهمي يكون مرتب. هسه شوف راح يطلع لك، شوف شي يقول لك ضمن الميزات على مود تقدر تجمع اكبر عدد. تكون الصورة الشخصية. هسه وش كاتب لي؟ انا كاتب لي غير مقبول، لازم اغيرها حتى حسابي ما ينحظر وما يكفي الوظائف. انا ناشر 4 صور او 4 منشورات عادي مقبول. تغيير الاسم مخير مو اجباري. قبلت السيرة الذاتية انا مخلي بايو كل تم مخلي اسم كله مرتبا. ايش تنطي هنا؟ أنا تأكيد. هسه تجي طريقة الجمع. طريقة الجمع كلش بسيطة، عنده هاي مثل هسه هاي يدوي نقطة نقطة. اما اذا تريد الوضع الزائد تلقاء الجديد، هنا مثلا عندك اكثر من حساب، وانا اتمنى تضيفون اكثر من حساب. ليش؟ على مود تجمعون اكثر ويقل الحظر من الحسابات. اذا عندك هنا تأشر عليهن تنطي الاعجاب تلقائي، بس لازم شو تسوي؟ تختار ايش قد تريد الحساب يجمع. مثلا هنا تختار رقم، مثل كل حساب يجمع 30 لايك، 30 لايك مثلا اختارينا. هنا تجي التوقيت تخليه كل ايش قد؟ تخلي مثلا كل 1 دقيقة، تخلي للصبح تقعد تلقى لك ما شاء الله النقاط. هنا السرعة كل 5 ثواني هي لايك واحد. هنا وضع الطوارئ بعد ما يحتاج تسوي تعوفه. هسه بس تغيير الوقت. هسه هنا مثل تعطيه الاعجاب تلقائي. هسه ننتظر مثل ما تشوفون يعجب. حبايبي نسجل بحساب وهمي مثل ما قلت لك، لا تسجل حسابك الاساسي. حبايبي كل دنيتكم الدعم على قناة التليجرام واليوتيوب، تشارك الأكبر عدد من أصدقائك. إن شاء الله نسوي مسابقات قناة التليجرام واليوتيوب ما أقدر أسوي بيها. أختار من التعليقات جماعة راح يعرفون، خلوني يوزراتهم إن شاء الله على شكلكم لايكات على منشوراتكم. ومثل ما تشوفون هسه جاي يجمع عندنا طبيعي. هسه بين ما يجمع وين نروح؟ نروح طبعا قناة التليجرام. مثل ما تشوفون قناة التليجرام اللي يحب ينضم لها بشرح حسابات وعروض وأدوات ومنشورات ومقاطع مال اليوتيوب اللي أنزلهم دائما. مثل ما تشوفون هاي تريد أي برنامج يعجبك أنا شارحه بالقناة، ندخل على الرابط مالت حمله وشوف تفاصيل. حبايبي هنا حسابات جديد، جميع حسابات التواصل الاجتماعي، التليجرام، قنوات موجودة، تصعيد رشق أو حقيقي. هاي العروض قدامكم، انستغرام كل خدماته، لايكات، ستوري، دعم حقيقي وهم انت اللي يعجبك موجود، حسابات جاهزة موجود، نقاط مال البرامج موجودة، كل شيء موجود، فيسبوك كذلك، تويتر، تيك توك، كل الموجود. اي شيء ببالك هاي طريقة دفع متوفرة تقريبا اغلب الدول. يراسلنا على المعرف ماله واكون بخدمته. هسه مثل ما تشوفون القناة مالتي. هسه وين نرجع للبرنامج. مثل ما تشوفونه جاي يجمع لحد الآن ماكو أي مشكلة، الحساب جاي يجمع طبيعي وما بي أي مشكلة. هسه حبايبي شو نسوي؟ نجمع فد عدد معين ونجيكم. مثل ما تشوفون حبايبي لحد الآن جاي يجمع، هاي الشي اللي استعادة الحساب، حساب مرات تصير بيه مشكلة فهو يحل لك اياها تلقائيا. هسه يقول لك شنو نسجل دخول مرة ثانية. هسه احنا جمعنا عدد معين. هسه نجي لتفاصيل البرنامج. من هنا تغيير حساب، هنا نضيف حساب ثاني. من هنا شنو تتبع الطلبات اللي انت راسلهن. انا راسل قبل مثل ما تشوفون واصلات كلهن ومعطيني زيادة، طبعا حلو بيعطي زيادة. عندك من هنا تبادل عملات نيترو، مثل تحول ذني نقاط تسوين المتابعين. تحول neutral. عندك هنا مثلا تحويل عملات، تخلي ال user تريده تكون مسجله بالبرنامج، لازم تسجل البرنامج وتخلي العملة تعجبه وما ياخذون ضريبة، تنطيه ارسال عملات. عندك بعد عملات مجانية، هاي شنو؟ هاي يوميا يعطيك 10 نقاط من هنا، هسه اعطانا 10 نقاط، ونفس الوقت شنو هاي ترجع لي مرة ثانية يكتب لك رمز الهدية. هاي وين تلقاها؟ بقناة مع التليجرام، يوميا يعطيك فد 120 او 60 نقطة يوميا باللي يعجبهم. واللغة شفتوها مثلا. هسه بعد طريقة تريد ترشق شلون؟ من هنا مثلا تختار ال user اللي يعجبك، تخليه هنا وتعطيه بحث، راح تطلع المنشورات مالته ويرشق. وين تجي تلقاه؟ تلقاه بتتبع الطلبات مثل ما تشوفون. حبايب كل اللي لكم الدعم، قناة تليجرام وقناة اليوتيوب، تشترك بيها وتعطي like، خلي user ك وان شاء الله تعليق، وان شاء الله ارشق منشوراتكم. هنا حبايبي، في امان الله.